السعال الحاد مرض كثير وفي كل بلاصه وكل هذه جميع الطبقات ديال المجتمع ماشي، وتيكون عنده اسباب متعدده، ولكن حنايا كطبيب تنعرفوا بان السعال الحاد السبب ديالو المهم الاول هو الفيروسات، هما السبب الاساسي ديال السعال، لان داك الفيروسات تيقيسوا الحلق وتيقيسوا حتى سميتو القصبه ديال الرئه وتيقيسوا حتى البومون، تيقيسوا هذا الشيء كله. هذا السعال يعني يفرز على داك الميكوس اللي تيحصل تما وتيخصو يخرج، وثانيا تيوقع واحد الالتهاب تيخرج داك البلغم، فهمتي. لذلك خصنا نكونوا نعرفوا بان الاسباب متعدده، ولكن الاغلبيه ديال الحالات انا قلت لك الحاله ديال لي فيروس وتيمكن حتى هو في هذه القضيه ديال لا كونتاجيون. كيفاش تكون لا كونتاجيون؟ تيمكن هي فقط بالكحبه بلا ما تغطي الفم ديالك، كان قبلتك شي واحد ولا شي حاجه هكا تتلوح له داك الفيروس تاخذه هو عاوتاني حتى هو تيبدا يكحب. والعلاج ديال الكحبه علاج عنده جوج جوانب، عنده جانب سيمتوماتيك يعني هي الحاله، كاين بزاف ديال لي سيرو اللي تيهدنوا الكحبه، وكذلك كاين بعض الادويه اللي تتكون السبب ماشي فيروس، تيكون بكتيري، تيكون جرثومه، هذاك الساعه تيكون مضطر الانسان باش ياخذ دي زانتيبيوتيك. وفي الغالب الاحيان السعال الحاد ما تيتحيدش في نهار ولا يومين يعني عنده واحد المده اللي تتراوح بين اسبوع حتى 10 ايام، عاد بشويه بشويه تينقص، لان داك الالتهاب ما تيمكنلوش تحيد بواحد السرعه اللي تيبغي المريض تحيد بها. الكحبه في الغالب الاحيان ما تتكونش مزمنه، لان انا قلت لك السبب الاساسي، انما اذا كانت يعني هي السبب ديالها بزاف ما نقولكش، يعني واحد العدد ديال الامراض اللي تيمكن تعطي السينيال ديالها بالكحبه. اذا ما غادي يمكننا نداويوها الا شخصنا السبب الاساسي. وانا تنقول لكم بان في نظريتي في الاول خص اذا ما كانش شي اعراض اخرى اللي تتكون مع السعال، وتيكون بالعكس تتعطينا الاعراض اللي عنده تنتجه من ناحيه ديال لو روم وديال هذاك الساعه العلاج يكون انا سهل وفقط سيمتوماتيك، يعني على حسب داك الاعراض اللي عندك. انما اذا لاحظنا بان السعال عندها اسباب اخرى، ولا بد خص يكون واحد التحليلات، لا من ناحيه خص راديو، خص تحليلات معلومات ديال الدم وداك الشيء باش نوصلوا نعرفوا السبب. لحدنا ما عرفناش السبب الاساسي للكحبه، الا وان الكحبه يمكن تسبب اعراض اخرى يمكن افكتيفمون تطور وتعطينا واحد المضاعفات كيبان تكون خطيره على الانسان.